يعني احنا عايزين نتكلم على حاجة مهمة جدا، من اكبر المشاكل اللي احنا بنعاني فيها في الشغل وفي البلد بصفة عامة، اللي هي الشغل. لو جينا كده بصينا للشغل وللشركات وطريقة عمل الشركات، بنلاقي جواها مشاكل كتيرة جدا هي اللي بتتسبب ان الشركات ديت بتتأخر او بتقع وبتنتهي. يعني من اكبر المشاكل ان تلاقي كده صاحب الشغلانة جمع الملمين اللي معاه وبيع الحاجة الذهب بتاعها، يلا انا هعمل شركة، تمام، ويتوكل على الله نعمل ايه؟ شركة. طب هتعمل الشركة دي ازاي؟ هتشتغل ازاي؟ كل اللي في دماغه انا معايا فلوس، اجيب بضاعة، اخزن، ابيع، او اجيب لي مكنة اصنع وبرضه ابيع، تمام، والموضوع سهل وهتمشي ان شاء الله ببركة ربنا. هي كل حاجة طبعا ببركة ربنا يعني، بس بنفاجأ ان يعني مفهوم البركة مختلف شوية يعني بركة ربنا بتيجي بالطاعة وبالعبادات، فربنا يبارك في القليل. يعني نلاقي كده اللي عايش على مستوى قليل، دخله قليل، بس في تقوى، في عبادة، في صدقة، تلاقي البركة دي، تلاقي مثلا ان اللقمة الصغيرة بتكفي، تمام. دي البركة بتاعت ربنا، بيبارك في الشيء الصغير، نظير الطاعات اللي انت بتعملها، الصدقات اللي انت بتقدمها، تمام، معاملتك الكويسة مع الناس، حاجات ياما بتتسبب في البركة. اما انك تيجي تجمع فلوس وعايز اشتغل وهتمشي بالبركة، الكلام ده طبعا مش موجود في القاموس، تمام. الشغل عشان ينجح محتاج خطوات، خطط، محتاج كفاءات، تمام. طب انا دلوقتي هعمل شغلانة ومش مخطط لأي شيء وبدأت، طبعا انا مش هشتغل لوحدي، فهجيب ناس تشتغل معايا. فتلاقي اللي شغال من غير خطة هيدور على ايه؟ هيدور على اقل مرتبات عشان يوفر، ما هو دماغه ماشية انا معايا ملمين مش عايز اصرفهم، عايز افضل محافظ عليهم عشان ادورهم في السوق. فاصبح كل تفكيره ان البضاعة اللي هيشتريها اهم من الموظف اللي هيشتري البضاعة، ان البضاعة اللي هشتريها اهم من المحاسب اللي هيسجل البضاعة. فبقى بالنسبة له المنتج اللي هو هيشتغل فيه اهم من اي حد شغال معاه، فيجري يدور على المنتج وجودته وينسى ان في حاجات مهمة جدا جوه الشركة لو مش بجودة كويسة هتوقع كل اللي انت بتعمله. فمن اول الاخطاء اللي بيقع فيها اي حد بيبدأ اي بيزنس ايه هي؟ ان انت ما بتخططش، ما عندكش خطة اصلا، ما عندكش هدف عايز تروح له. طب يا عم، اللي انت هتصرفه في الشغل ده كله هتخسر ايه لما تصرف شوية على التخطيط؟ احدد الاهداف بتاعتي، انا والله عايز اشتغل في السلعة الفلانية وعايز ارتب لها بقى دورة مشترياتها وتخزينها وبيعها والحسابات بتاعت المراحل دي كلها. هتلاقي الموضوع بالنسبة لك ما هوش صعب، ده انت بالعكس، ده انت مع الخطة هتشوف النور اللي جاي، ايه اللي هيحصل، تتوقع اللي هيحصل. لكن مفيش خطة فانت شغال كده على الله، يعني انت ونصيبك بقى. لكن لو في خطة هتبقى شغال بمعايير، هتوظف الناس بمعايير على حجم شغلك. انا والله حجم شغلي كبير، يبقى لازم اجيب ناس كبيرة، مش كبيرة في السن، كبيرة في المهنة، عشان تبدأ تطبق. وده اللي احنا بنشوفه في كل الشركات، يعني كلكم اشتغلتم في شركات كتيرة قبل كده. تلاقي ان صاحب العمل اولا عايز يكون هو الوان مان شو، هو صاحب كل شيء، هو متخذ القرار، هو المحاسب، هو البياع، هو بتاع المشتريات. طب انت حضرتك لما تعمل كل الكلام ده بنفسك، يعني الناس اللي معاك هتعمل ايه؟ فالمركزية اللي بيشتغل بيها بتوقعه. لكن لو في خطة مدروسة للشغلانة هتمشي ازاي، ما بقاش في مركزية، بقى في لكل حاجة بتتعمل مدير فاهم في الحتة دي، هو اللي بيبدأ يطبق. اتفضل. اهلا وسهلا. اتفضل يا باشا، بيتك ومطرحك. فبقى في لكل جزئية مدير. يعني لو قلنا والله مشتريات، فانا راجل جايب مدير مشتريات فاهم، بيشتري لي الحاجة اللي انا محتاجها لشغلي، تمام. طب هيشتغل لوحده؟ اكيد معاه مساعدين، مناديب،
يقوموا بعملية الشراء، ويقوم هو بعملية إدارة عمليات الشراء. طب المبيعات نفس الكلام، أنا عايز أبيع وعندي سوق، مش أنا عشان صاحب الشغلانة أنا اللي هنزل أبيع، ما أنا لازم يكون معايا ناس تساعدني، فأجيب مدير مبيعات فاهم السوق ومعاه مناديب فاهمين البيع والتوزيع، فيبدأوا المناديب ينفذوا عمليات البيع، ومدير المبيعات يكون مسؤول عن تخطيط عمليات البيع وإدارتها. تمام؟ ففي الحالة دي طالما في خطة هتلاقي ما ينفعش يبقى في مركزية، هتلاقي صاحب العمل يعني مضطر ان هو يستجيب للمديرين، لان كل مدير هيحقق له هدف. طالما في خطة فالشركة شغالة بايه؟ باهداف، وطالما في اهداف بقى كل مدير ليه صلاحيات ومسؤوليات، ليه صلاحيات اتخاذ القرار ومسؤوليات في تحقيق النتائج. عشان كده الشركات اللي بتبقى شغالة بخطة واهداف بيبقى كل حاجة بالنسبة لها عبارة عن ارقام، مفيش بقى حتة الموظف بقى العصفورة والمطبلاتي والحاجات اللي احنا بنشوفها في الشغل. هي قصة عبارة عن ارقام، اهداف المفروض تتحقق، هقيسك كمدير عن طريق تحقيقك للهدف، هقيسك كموظف عن طريق تحقيقك للهدف. شكل الشركة بيختلف تماما تماما لما كل واحد يبقى عارف ايه هو اللي ليه وايه اللي عليه وايه الهدف المطلوب منه. تبان بقى هنا الكفاءات، يبان كفاءة المدير المالي، ويبان كفاءة مدير المبيعات، ويبان كفاءة مدير الموارد البشرية الاتش ار اللي مطلع عينينا كلنا. تبان ساعتها الكفاءات. لكن من غير خطة انت مش هتعرف اي حاجة، هتلاقي نفسك شغال كده على باب الله، بجيب الحاجة وبخزنها وببيعها، لا انا عارف جبتها صح ولا غلط، ولا عارف هي اتخزنت بالكامل ولا في حاجة راحت في النص، ولا عارف هي اتباعت صح ولا غلط، ولا المناديب حرقوا سعر وباعوا، ولا البضاعة اتشالت من مخزوني وراحت اتركنت في مخازن العملاء وما دفعوش فلوسها. انا شغال. وفي الحالات ديت بتلاقي الشغلانة ماشية والفلوس رايحة وجاية، وصاحب الشغل تلاقيه متسنجف وزي الفل، بس هو مش عارف ان هو بيخسر. وبتيجي اوقات تلاقيه بياكل من راس ماله، يعني راس المال عمال ايه يتبخر وهو مش حاسس. ما عندكش خطة. الخطة او الاهداف بتجبرك انك لازم يبقى عندك حسابات منتظمة، عندك حسابات، عندك ادارة حسابات. في معظم الشركات اللي بنعمل لها عمليات استشارات وتنمية وتطوير وبنهد وبنبني من اول وجديد عشان تفوق، بنلاقي ايه؟ بنلاقي الشركة فيها شخص واحد اسمه المدير المالي. في قطاع كده الحسابات والمالية تلاقي فيه الحاج كده ايه، الحاج محمد المدير المالي. بيعمل ايه يا جماعة المدير المالي ده؟ ده اللي معاه الخزنة، ماسك الخزنة، مفيش جنيه يطلع من الشركة غير لما هو يمضي عليه. لا، ايه دخل المدير المالي بالخزنة؟ يعني دي حاجة بيعملها محاسب، اللي هو بداية السلسلة، يعني معايا محاسب او امين خزنة. تلاقي المدير المالي هو الامر الناهي في الفلوس، وهو اللي بيعمل الايصالات. تلاقي المدير المالي قاعد بيكتب ايصال صرف وايصال استلام. تمام. وطبعا بقى في الحالات اللي زي دي ما بتلاقيش لا تسجيل ولا حسابات منتظمه، هو شيت اكسل دش كل اللي اتصرف وكل اللي دخل، انا المدير المالي انا اللي عامل الشغل. انت بعيد تماما عن وظيفه المدير المالي. الاداره الماليه دي قصه كبيره جدا في التخطيط والاستثمار والمحافظه على ممتلكات الشركه وتعظيم الربحيه وثروه الملاك. دي حاجه تانية خالص. ان انا اقدر اجيب تمويل للشركه، ان انا كده بالخطه اللي عاملها للشركه، انا راجل كمدير مالي، الخطه اللي عاملها للشركه تخلي المستثمر يقول لك انا عايز اخش بسهم باتنين بتلاته، انا عايز اشارك، انا عايز استثمر معاكم. خطه مدروسه. لكن ايه دخل بقى المدير المالي اللي هو بيعمل اذون صرف واستلام؟ ده مش مدير مالي. فمعظم الشركات تلاقيها مبنيه على الهدف ده. ليه؟ القصه مش في الراجل، مش في الحاج محمد اللي اتقال عليه مدير مالي وهو اصلا ما يعرفش محاسبه. القصه في صاحب العمل اللي جاب الحاج محمد ده يبقى مدير مالي. هو عايز يوفر، يقول لك يا باشا انا اجيب محاسبين ومراجعين بقى وتكاليف ومخازن. هو الحاج محمد قايم بكل حاجه. يا عم الحاج محمد ده ايه؟ مش هيديك اللي انت عايزه، ومش دي الوظيفه اللي بيتقال عليها مدير مالي. مدير مالي ده راجل قاعد للتخطيط، نقعد نخطط. تمام.
عشان في المستقبل نكسب لما ننفذ الخطة. طب ما نفذناش الخطة تبان الانحرافات، فنحلل الانحرافات عشان نعالجها عشان في المستقبل نكسب. طب الخطة محتاجة تمويل، فنعمل دراسة ونظبط الخطة ونعرض على مستثمرين او على بنوك فنجيب تمويل عشان ننفذ الخطة عشان في المستقبل نكسب. ده شغل الإدارة المالية، شغل تخطيط للمستقبل. اما شغل إدارة الحسابات هي تنفيذ للعمليات اللي بتحصل. فشوفوا دول إدارتين مختلفتين، وفي معظم الشركات بتلاقيهم الاتنين ميكس. هي إدارة مالية تمام، مدير مالي، موظف واحد شغال ماسك كل حاجة، تلاقي كل حاجة باظت. وفي الحالات اللي زي ديت للأسف ما بتقدرش تراجع على المدير المالي واللي هو أصلا محاسب، أو كمان ممكن ما بيحصلش محاسب، ده هو يا دوب بيسجل شيت إكسل للصادر والوارد ومعانا رصيد الخزنة قد كده. هتراجع عليه في إيه؟ ده هو شخص واحد اللي شغال. هتكتشف الأخطاء إزاي؟ بتبقى الدنيا كلها بلاوي، وساعتها خلاص بقى الدنيا ساحت، ما تعرفش تحدد مين المسؤول عن المشاكل اللي بتحصل او عن الاخطاء او عن الاختلاسات اللي بتحصل. وفي شركات ياما وقعت بسبب ان اللي ماسكها في الحسابات والماليه والخزنه هو شخص واحد. تمام، يعني الناس بتفترض دايما الثقه، الامانه، ماشي. تلاقي الراجل اللي هو جمع الملمين دول عشان يعمل الشركة وعايز يوفر، جاب شخص واحد أمين، الحاج محمد، ده راجل بص 10/10، ده من البيت للجامع ومن الجامع للبيت، هو اللي ماسك الليلة دي يا باشا. زمان كده علمونا، قال لك ايه الحاج كده الله يكرمه، قال لك المال السايب يعلم السرقة. وطالما المال في ايد شخص واحد فهو سايب. امال ليه معمول إدارة للمراجعة؟ تمام، تراجع العمليات اللي بتحصل. طبعا الشركات اللي احنا بنوصفها دي ما فيهاش اصلا اداره مراجعه، هو واحد شغال زي الفل، باجي الصبح بشرب القهوه، ادخل فلوس واخرج فلوس، وشيت خزنه هو اللي بيقول الدنيا كلها، فما عندوش مراجعه. طب لو غلط مين يطلع الغلط؟ مفيش. معظم الشركات للاسف اللي شغاله في السوق شغاله بنظام كده، صاحب الشركه هو الامر الناهي، ومعاه شخص كده ماسك له الفلوس اللي داخله والخارجه، وواحد تاني بيبيع ومعاه شويه مناديب، فلا في مراجعه ولا في رقابه ولا في اي حاجه. تلاقي الشركات دي شغاله وبتستنزف، وصاحب الشركه مش حاسس، مش في فلوس داخله وفي فلوس خارجه، يبقى احنا شغالين زي الفل. طب تعالى يا عم نقفل بقى ونشوف الشغل اللي زي الفل ده كسبك ولا خسرك. تلاقي الدنيا بزراميط. اما الناس بقى اللي بتفهم، يعني رجال الاعمال كده اللي عارفين يعني ايه بيزنس، ما عندوش مشكله يحط اي فلوس في اي استثمار. مشكلته الوحيده في الخطه. الخطه اللي معموله للاستثمار ديت كويسه، هتجيب عائد عالي على الاستثمار، اخش يا باشا باليوم ب2 ب10 ب100، ما عنديش مشكله طالما الخطه بتقول ان العائد كويس ومناسب. الناس اللي فاهمه اللي زي ديت بيبقى عنده اكتر من استثمار، مش شركه واحده ولا 2، هو معاه محفظه مليانه فلوس ما شاء الله. احط هنا حبه واشتغل، هنا حبه واشتغل، هنا حبه واشتغل، وكل استثمار ليه عائد. تمام، على اساس العائد ابدا ايه استثمر. الناس اللي زي ديت ما بتبداش كده. هي طبعا كل حاجه في حياتنا باذن الله وبتوفيق الله عز وجل، ولكن اعقلها وتوكل. الناس دي بتعقل الامور وتتوكل على الله. تعالى يا عم انا عايز اشتغل، عندي استثمار كويس، وادي الخطه بتاعته، تمام، وده الهيكل الاداري اللي بيشغل المشروع ده. بص الكلام بقى اختلف تماما عن النمط الاولاني، من الراجل اللي بيلم الملمين ويشتغل بدون اي تفكير او اي تخطيط، وما بين الراجل التاني اللي الملمين اصلا موجودين وهيستثمرهم بس بشرط يبقى عندي خطه للاستثمار. الراجل التاني ده لما بيجي يشتغل قبل ما بيحط جنيه لازم يمسك الخطه ويتفرج عليها، تمام. ولو ما عندوش، وفي ناس ياما مش فاهم في الماليه وفي التخطيط والعوائد، بيكون عنده مستشار مالي هو اللي بيدرس المشاريع اللي هي متقدمه له، هو اللي بيعرف لغه الارقام دي رايحه فين وجايه منين.
هو اللي بيشوف الاهداف اللي محطوطه للشركه دي، سواء كان هدف مبيعات او تكاليف مبيعات او الدوره النقديه هتبقى عامله ازاي. لما بيقرا الخطه بيفهم الاستثمار ده هيعمل فعلا معدل عائد كويس ولا لا. تمام. فيجي يقول له تمام الشغلانه دي كويسه، يلا نبنيها، وهنفترض ان الراجل ده هو اللي هيبني الشغلانه بنفسه. تمام. فبقى معاه تحت ايديه خطه. الخطه دي مش هتتنفذ كده من نفسها، لازم يكون في كفاءات متناسبه مع الخطه. يعني نضرب مثال بسيط، انا هشتغل والله شغلانه وعايز ابيع في الشهر بمليون جنيه، يعني في السنه ب 12 مليون جنيه، شغلانه صغيره. بصوا احنا بدأنا بايه؟ برقم المبيعات، عشان تحت من رقم المبيعات ده كل بقى الاهداف هتتحط، تكاليف المبيعات والربحيه والمصاريف، قصص كبيره هتتحط تحت الرقم ده. فالشغلانه صغيره، فهجيب الكفاءات اللي تمشي الشغلانه دي. مش هروح اجيب مثلا مدير مالي بياخد له 70 80 الف جنيه، ولا رئيس حسابات بياخد له مثلا 30 40 الف جنيه. هجيب الناس اللي تتماشى مع الشغلانه دي، لان التكاليف دي جزء ايه من الشغلانه. بس ما ينفعش ابداها من غير فريق عمل يتناسب معاها. تمام. على الاقل هيبقى عندي محاسب واثنين، ممكن يكون فيه معاهم مراجع، رئيس حسابات. تمام. وممكن في الحالات دي استغنى عن التخطيط، لان انا اصلا جايلي خطه هشتغل على اساسها. تمام. فيبدا التيم الصغير ده يشتغل. ده قطاع صغير بيتكلم في 12 مليون في السنه، لكن لما تيجي تقول لي مثلا انا هشتغل ب 150 مليون في السنه، يعني في الشهر انا عايز احقق هدف من 10 ل 15 مليون، الشغلانه كده كبرت. يبقى لازم اكبر فريق العمل اللي جاي معاها. مظبوط. لازم اكبر فريق العمل. لازم يبقى عندي اتش ار فاهم يعني ايه موارد بشريه وتنميه موارد بشريه، ويقدر يعين لي كفاءات. برضه دي من المشاكل الكبيره اللي بنلاقيها في الشركات، ان الناس اللي شغاله ابن عم الحاج وابن اخت مش عارف مين، وده ابن خالته وجابه معاه حطه في المخازن، وده طبعا الكلام ده ما بينفعش. ما بينفعش ليه؟ لان انت هنا دخلت بتجيب الناس القريبين المقربين ليك يا سيدي، فحضرتك العشم بقى موجود. فانا ابن اخت صاحب الشركه، خلي بالك انا جامد، وانا جاره ساكن في الشقه اللي تحت منه، وانا مش عارف ابن خالد فلان بيظبط لي مصالح ايه. فبقى في عشم. العشم يبوظ الاهداف، متعرفش تحقق. يعني لو انا جايب ابن اختي معايا في الشغل ونيل الدنيا وخربها، اعمل ايه؟ ما انا خاله. صح. حتى لو ابن هيخربها. فاذا لما اجي اشتغل ما ادورش على المقربين، وحته بقى الثقه والامانه والولاء والفناء والكلام ده مش موجود في البيزنس. البيزنس يعني اهداف. يعني اجيب راجل كده اتش ار فاهم يعني ايه كده لغه جسد، فاهم علم نفس، فاهم في الشخصيه وانماط الشخصيه، عشان لما يقعد مع المدير اللي جاي ده مثلا مدير مبيعات جاي على تارجت 150 مليون، وانا بعمل له، انا كراجل اتش ار بعمل له انترفيو. فلما اجي اقعد اتكلم معاه واستفزه واطلع اللي جواه، لازم اكون فاهم في الشخصيه بتاعته. لازم مش اكون شايف قعدته دي قعده واحد برنس كده قد الرقم دوت، ولا واحد قاعد مهزوز. واحد يعرف يدير فريق مبيعات هيشتغل برقم كبير، ولا هو ذات نفسه مش عارف يدير نفسه. فمن اهم الحاجات في اول الناس اللي بتتعين في الشركه الاتش ار ده، من اول الناس اللي بنجيبهم عشان يجيب الموظفين، ده اول واحد لازم يكون برنس، فاهم انماط الشخصيه وفاهم علم نفس وفاهم تواصل ولغه جسد، يعرف يفيش اي حد قاعد قدامه. فلو الاتش ار قوي اكيد هيجيب لك ناس اقوياء، بس ما تكونش انت حاطط له بقى ايه بادجت المرتبات اللي هو التعبان اللي ما يجيبش حد كويس. لازم تكون مديله مساحه انه يستثمر فلوسك في الناس اللي هيجيبها تشتغل. يعني ما تجيش تقول له انا عايز مدير مالي ب 5000 جنيه، مفيش، البتنجان ده مش موجود، مفيش مدير مالي اصلا بالرقم ده. ده حتى المحاسبين بقى الرقم ده بالنسبه لهم قليل. ما تجيش انت كصاحب عمل تجبر مدير يعمل حاجه بالتكلفه اللي انت عايزها، ما ينفعش، مش هيديك النتيجه.
سيبه يا عم، ما انت جايبه عشان يقدم وظيفة ودور وبتديله مرتب كبير، سيبه بقى يستثمر الفلوس اللي هتدفع في المرتبات دي في ناس تستاهلها، ناس يقوموا لك الشغلانة مش ناس يوقعوها. فلما الاتش ار ده يبقى قوي، يجيب لك مدير مبيعات قوي، ومدير مشتريات قوي، ومدير مالي قوي، ومحاسبين ورؤساء حسابات وفريق عمل قوي، لانك عايز تشتغل بقوة. تمام؟ فالفريق الادارة ده لما يبقى قوي، حتى لو التيم اللي تحت منهم مش يعني المحاسبين مش جامدين قوي، يقدر رئيس الحسابات يعلي امكانياته، لانك استثمرت في رئيس حسابات قوي فاهم، عارف ازاي يدرب الناس اللي تحت منه. مش هجيب له طبعا ناس ميح، بس هجيب له ناس فاهمه الشغلانه. بس انا عشان شغلي تقيل، مدير الحسابات عافي، حد كده خبره هيقدر ينقل خبراته للناس دي ويعلي الامكانيات بتاعتهم. فالبدايه، بص، بدايه الشغلانه جايه منين؟ من خطه ومن فريق عمل على قد الخطه. ما اعملش خطه قويه واجيب فريق عمل ب3 مليم يخربها لي واديني في 60 داهيه. هعمل خطه قويه اجيب فريق عمل قوي، هعمل خطه على قد الحال اجيب فريق عمل على قد الخطه بتاعتي. تمام؟ فبدانا هو بالراجل الاتش ار قوي فاهم، عين لي ناس فاهمه. الناس اللي فاهمه دي لما تتعين مع خطه مظبوطه، يبداوا يشتغلوا على كل واحد ياخد الهدف بتاعه بقى. كل واحد ياخد الهدف بتاعه ويبدا يشتغل كده. يبقى احنا بنقوله بنبدا شركه باستراتيجيه او باهداف قويه ومنتظرين نشوف النتائج. ما هو من مميزات انك تعمل خطه لشغلك. احنا ليه لما بنخش على اي شركه بنقول اول حاجه فين الهدف؟ وطبعا ما بنلاقيش، تبقى شغاله كده ايه، بالبطيخ عمياني. هدفك ايه يا عم؟ هتلاقي الهدف الوحيد اللي موجود في اي شركه هو هدف البيع، تارجت المبيعات يا باشا. طب وبقيه الاهداف فين؟ يعني انت هو البيع، هو احنا بنبيعه بس؟ ما احنا بنبيع بكام؟ بسين. طب تكلفته كام ومصاريفه كام؟ بطيخ. فتلاقي نفسك بتبيع كتير وما تكسبش، وممكن تبيع عند رقم ما يحققلكش التعادل. التعادل انت ايراداتك قد تكاليفك، فانت لا كسبان ولا خسران. فاذا من اهم الحاجات ابقى عارف شركتي بتتعادل فين، عند انهي رقم، عشان اتارجت الرقم اللي اعلى منه وابدا اكسب. انتوا عارفين نقطه التعادل؟ نقطه التعادل هي الرقم اللي بيتعادل عنده الايراد، تمام، مع التكلفه. بقى صافي الربح صفر، لا انت كسبان ولا خسران. من الرقم ده نبدا بقى نحط المستهدفات اللي هنحطها للناس عشان نكون غطينا تكاليفنا وبدانا نكسب. في اي شركه تخش تلاقي انا عندي تارجت مبيعات يا باشا، احنا جامدين قوي، ده انا حاطط تارجت مبيعات زي الفل. طب حضرتك التارجت ده اتحط على اي اساس؟ طب التكاليف بتاعتك شكلها عامل ازاي؟ فتضطر انك تخش تهد وتبني نظام من اول وجديد، تحط خطه كامله اسمها الموازنه الشامله. الموازنه الشامله دي موازنه بتحكم كل حاجه في الشركه. تمام؟ تحط لك خطه كده تقول لك والله بص، انت المفروض مبيعاتك تبقى قد كده كمستهدف، وتكلفه مبيعاتك المستهدفه قد كده، ويطلع لك مجمل ربح مستهدف قد كده. تمام؟ وتصرف عليه مصاريف بيعيه وتسويقيه واداريه مستهدفه قد كده، فيطلع لك صافي ربح مستهدف قد كده. دي الخطه اللي هنعملها. ده في التشغيل. يجي لك بقى في التمويل، شايف بقى الخطه اللي انت عملتها دي المفروض تتمول بمبلغ قد كده. تمام؟ والعملاء بتوعك لازم تحصل منهم بالشكل الفلاني، والموردين تسدد بالشكل الفلاني، عشان تعمل حاجه اسمها موازنه للنقديه اللي انت بتصرفها. شايفين الارقام كلها؟ احنا لسه ما اشتغلناش اهو، بس كل حاجه اتحطت في خريطه، في خطه. وكل مدير بقى يمسك المستهدف بتاعه، وتعالى وريني امكانياتك عشان احددك، عشان اقيمك. تعالى يا عم يا بتاع المبيعات، احنا حاطين تارجت 1,500,000 في الشهر، تمام؟ عملت منهم كام؟
حققتهم ولا اقل منهم ولا اعلى منهم. وتيجي بقى الاداره الماليه اللي فاهمه تحلل الانحرافات. تعالى يا عم انا كنت حاطط 1.5 مليون، انت حققت 600,000، يا نهار اسود ايه السبب يا عم؟ ايه حصلت كارثه في البلد؟ طب انت بدل ما تحقق ال 600,000 حققت 2 مليون ونص، الله ده انا كنت حاطط 1.5 مليون، ليه عليوا ل 2.5؟ طب لما الراجل ده حقق رقم اقل كان حلو ولا وحش؟ ولما حقق رقم اعلى كان حلو ولا وحش؟ دي تحليل انحرافات الموازنه، وكل حاجه ليها سبب. ومش معنى ان الرقم اقل يبقى وحش، ومش معنى ان الرقم اعلى يبقى حلو. في الحالتين ممكن يبقى حلو وممكن يبقى وحش، وكل ده بيرجع لاهداف وسياسات الشركه، وانك بيحكمك سوق. فكل انحراف ليه سبب، لما تفهم السبب تعرف تظبط خطتك وتطور فيها، يبقى دايما عندك تطوير مستمر. فشوفوا الشغل لما بيكون ليه خطة بنعرف نستمتع بيه ونشوف حقيقة الأرقام. حاطين رقم وشوفنا نتيجة، ايه السبب في الفروقات؟ ما انا ممكن بسبب النتيجة دي اكبر حجم شغلي، اكتشف ان السوق محتاج مني بيع اكتر. يعني انا مثلا حاطط تارجت في السنة 100 مليون جنيه، لقيت فريق المبيعات عمل انجازات، لقيت مدير البيع ده باشا فتح لي سوق وطلب مني ازود منتجات، راجل لعيب عمل لعبة النمو، توسع افقي، وسع سوق، كبر مساحة سوق. انا شغال في اسكندرية راح فاتح لي سوق في البحيرة وسوق في دمنهور وفتح اسواق، بقى حجم الطلب كبير، بقت عمليات البيع كتيرة، رقم البيع عالي. وجالي واحنا شغالين قال لي يا باشا بقول لك ايه، انا عايز شوية حاجات كده منتجات جنب الحاجات اللي احنا شغالين فيها، ما انا كده كده بخش السوق، وطالما السوق قابلني بالمنتجات ديت هعرف اخش له بمنتجات تانية. فالراجل بدأ يحط لي افكار خلتني انتج حاجات جديدة اتباعت، علت رقم المبيعات. فانا كنت حاطط 150 مليون هوب لقيته باع لي ب 220. ايه ده؟ الرقم، النتيجة دي هتخليني السنة اللي جاية ابص للسوق بشكل مختلف. انا رميت رقم في اول السنة وحققت رقم تاني في اخر السنة، الرقم التاني ده هو المؤشر بتاعي، انا بكبر ولا بصغر؟ طب ازاي اكبره؟ خطط، شغل، تخطيط. شركة من غير تخطيط هي عايشة في البتنجان، محدش عارف ايه اللي بيحصل. لكن في تخطيط هتشوف كل موظف عبارة عن رقم، مالكش فيه بقى ده واد حلو وبيضحك وبيهزر وعشري وجميل، او واد اتم ورخم وما ده الواحد بص يا ابوي، او عصفورة بينقل اخبار، او مطبلاتي بيقعد يطبل للمديرين. كل ده بيختفي، بيبقى منه طبعا حاجات صغيرة، طبيعة بقى ايه، الشعب المصري بيحب الحاجات دي، بس ما بيكونش ليها اثر، لان الاثر باين في النتيجة، في الخطة اللي انت حطيتها وفي نتيجة التحقيق بتاع الناس. في الحالة دي تقدر تقيم شركة وتقيم موظفين وتقول المدير ده ناجح او قل في الانتاجيات بتاعته، المدير دوت فعلا فتح لي سوق جديد، المدير ده لعيب في المشتريات، المدير ده والمدير. تبدأ تقيم الناس، ويبدأ المدير يقيم رؤساء الأقسام اللي تحت منه. أنا راجل مدير مالي ومعايا رئيس حسابات، الواد ده فعلا مسيطر على الشغل، الواد ده فعلا مقفل الثغرات، موزع الشغل على الموظفين اللي هم المحاسبين بقى بشكل مظبوط، العمليات بتتم بسهولة، تمام. حاطط خطة، رئيس حسابات دوره تنفيذ او اعتماد تنفيذ العمليات اللي بتحصل، تمام. الراجل مدير الحسابات ده فعلا مخلي المحاسبين مش عايزين يروحوا البيوت، شغالين ومبسوطين، مديهم الباور، مديهم الدفعة، طلع يا ابني فكرك وابداعك واشتغل، اديني اقتراحاتك، شوف انت عايز تغير ايه او عايز تطور ايه وانا معاك. في مدير كده فعلا ياخدك من الارض يطلعك 7 سما، وفي مدير يدفنك في 7 ارض. فيا بخته اللي عنده مدير كويس فعلا، تتعلم منه وتكتسب خبرة بسرعة وتعلى في مهنتك بسرعة.
والمدير الكويس ده على فكره ما بيخافش من حته قعده الكراسي ده، تلاقي كل واحد ما شاء الله قاعد على الكرسي كده ومثبت ومش عايز حد ياخده. يا عم انت مش هتتدفن بيه الكرسي كده كده يروح لغيرك، وطالما كده كده هيروحوا لغيرك فانت طلعه برضاك، انقله لغيرك برضاك عشان يتفتح لك كرسي اكبر. ولا يا عم رامي؟ يعني الاستاذ محمد اهو رئيس حسابات، راجل محترم وزي الفل، تمام، ومش بخيل عليك وبيعلمك وبيطورك وبيأهلك، فخبراتك زادت، فبدأت تفهم مهارات الإدارة، فالراجل ذات نفسه رئيس الحسابات ده بدأ يزكي فيك ويرشحك للإدارة انك راجل كويس، انا عايز ارقيه لمراجع. ده مدير محترم شاف امكانيات الناس اللي معاه وشاف الاستجابة، عايز ارقي الناس. ما انت مش هتفضل طول عمرك محاسب، يعني لازم تتغير، فرقاك لمراجع، وما عندوش استعداد انك تبقى في يوم رئيس الحسابات، لانه في نفس اليوم هيكون هو المدير المالي. في مدير كده عارف ان الكراسي دي مش بتاعتنا، احنا بنيجي كده عشان نعمل الشغلانه ونكتسب خبرات ومهارات ونعلى. فوالله علينا في نفس الشركه اهلا وسهلا، ما عليناش في نفس الشركه في شركات ياما. القصه مش في الكرسي، القصه فيك انت. انت بتعمل في نفسك ايه؟ بتنمي نفسك ازاي؟ بتطور نفسك ازاي؟ تمام. فالشركة يا شباب لما تكون مبنية على أهداف وخطة بتلاقي طريق تمشي فيه. بنعرف نقيم الناس، نحاسب الناس، نقول والله الخطة دي كويسة، لا الخطة دي محتاجة تعديل، محتاجة تطوير. نعرف أصحاب شركات ومصانع هو تقريبا ما بيروحش بيته تقريبا، يعني من 8 الصبح ممكن لحد 1 و2 بالليل قاعد في الشغل. ليه يا عم؟ أصل كنت بقفل شغل مع المحاسبين. أنت مالك بالمحاسبين يا سيدي؟ اصل كان عندي مش عارف طلبيه ايه وكان لازم استلمها. انت تستلمها؟ انت صاحب الشغل هتستلمها؟ طب ازاي يا عم راجل يا صاحب الشغل؟ انت مش دورك تعمل الكلام ده. في ناس فعلا ما بتشوفش عيالها بالاسبوع، تشوفهم يوم الجمعه يوم الاجازه بس، لانه ساحل نفسه في حاجات مش بتاعته، مش بتاعتك يا سيدي. في ناس اكفأ منك، هو مش معنى انك صاحب العمل يبقى انت كده خلاص انت 100% ومفيش زيك. يا عم انت احنا كلنا بنشتغل في تعاون، يعني مش معنى انك صاحب الشغلانه ان انت الامر الناهي. انت كده بتدمر شغلك، انت كده بتدمر شغلك. يعني في سؤال كده بنساله لاصحاب الاعمال اللي احنا بنخش كده عشان نظبط ونطور الشركه، سؤال صغير كده، يعني لو حضرتك لاي سبب كان ما بقتش موجود في الشركه يحصل ايه في شركتك؟ لا قدر الله تعبت، عايز تسافر تصيف، يحصل ايه في شركتك؟ هل هتمشي مظبوط ولا هتقف بالكامل ولا اجزاء منها هتقف بسبب عدم وجودك؟ معظم الاجابات لا، يا اما هتقف بالكامل لان انا اللي ممشي كل حاجه، او في اجزاء منها هتعطل لانها بتاعتي انا وبس. ما انت كده ما بقتش صاحب شركه، انت بقيت موظف جوه الشركه، وموظف معاه قوه التحكم في اي شيء، فانت بتضر بدل ما بتنفع. لكن لو انت مدي لكل مدير صلاحياته ومسؤولياته، تعالى نحاسبك في الشغلانه ماشيه ازاي، وعندي اداره مراجعه بتراجع، وعندي رقابه داخليه بتراقب، وعندي سياسات ولوائح بتحدد الدنيا تمشي ازاي، خلاص انا محتاج ايه يعني؟ يقول لك يا باشا انا اصلا ما احبش حد يعرف تكاليف المشتريات. يعني ايه ما تحبش حد يعرف تكاليف المشتريات؟ ما انت لو ما عرفناش تكاليف المشتريات عمرنا ما هنعرف نقول لك انت شغال صح ولا غلط، ولا بتكسب ولا بتخسر. ما ده اكبر جزء في التكلفه هي تكلفه البضاعه اللي احنا بنشتريها. ما لو ما عرفناش تكلفتها مش هنعرف نسعرها ومش هنعرف نديها سعر بيع. وممكن تكون انت بتكلف غلط وبتسعر غلط وبتبيع غلط فبتخسر. فاذا اوقات كتيره بيكون صاحب العمل هو جزء من خراب الشركه بالتحكم اللي في دماغه. تمام. يجي على المدير المالي يا باشا لا اعمل كده ما تعملش كده. يا عم انت ما انت هتفهم اكتر مني، انا راجل دارس سنين طويله وشهادات ايه وسي ام ايه وسي بي ايه وخبره انت هتيجي تقول لي اعمل ولا ما تعملش؟
ما تسيبني يا عم اشتغل، مش انت عندك هدف عايزين نحققه؟ سيبني اعمله، ولما ما يحصلش حاسبني على النتيجة، ما تحاسبنيش على الفعل. سيبني اعمل اللي انا عايزه، ولما تطلع النتيجة تعالى حاسبني. ما تجبرنيش اعمل حاجة انت عايزها وفي الاخر تطلع النتيجة منيلة تقوم جاي برضو تحاسبني. ما ينفعش. انا كصاحب شغل اسيطر على كل المهام الاداريه فالشركه تقع وتتنيل، فاجي اجيب المديرين اقول لهم انتوا وديتوا الشركه في داهيه. لا، حضرتك اللي وديت الشركه في داهيه، انت اللي خدت الصلاحيات كلها، فبقت النتائج بتاعتك، واحنا بقينا عرايس خشب. حركنا يمين، حاضر يا باشا، يلا روحوا شمال، حاضر يا باشا. فمفيش مسؤوليه علينا بقى، ما انت اللي بتقول اعمل وسوي. وده بيحصل في كتير من الشركات. ايه تاني يا استاذ محمد؟ انا حابب الكلام الجميل اللي انت بتقوله. وبالفعل ده اللي الكلام حضرتك بتقوله ده كان بيطبق. يعني عامل معايا مثلا يبقى وانا بصرف فلوس، بيبقى عندي مثلا ورق دفع، عندي اولويات، عندي مثلا سداد ديون البنك، الكلام ده كله بيبقى هو لا ادي المورد الفلاني. حسب بقى الموارد ايه الاولويات اللي بالنسبه لي. انا عندي يعني اقساط للبنك، لو ما دفعتهاش هتحمل غرامه. المورد لو صور ما فيش غرامه عنده. فبيبقى الفكر هو يعني هو بيبقى دايما مسيطر شويه في موضوع الماليات والمشتريات. الفكر هتلاقيه ماشي حسب الرغبه، هو عايز ايه. المورد ده بيضغط عليه اصلا، عايز يخلص منه. طب البنك هو عليا انا، وهي كده هو بيبقى عايز ايه حسب رغبته بقى، حسب قوه الالتزام اللي عليه. زي ما انت بتقول كده، المورد ليل ونهار عمال يتصل بيه، يا عم ادفع يا عم ادفع، فيقول لك ماشي الراجل ده الرخم ده خلينا نخلص منه واجل قسط البنك شويه. يا ريس البنك فيه غرامه هتحصل، تمام، يقول لك بس خلصني منه، ده كله وجع دماغ. ليه الموقف ده حصل؟ عشان انت كصاحب شركه حطيت نفسك مع المورد ونسيت ان عندك اصلا مدير مشتريات. ما تسيبه هو اللي يشتغل، سيب مدير المشتريات يقوم بشغله. حتى على الاقل يوم ما يجي المورد يشتكي ولا يعمل مشاكل اعملها مع مدير المشتريات، مش معاك انت. لان المورد لو جه عمل مشكله معاك انت كصاحب شغل، انت كصاحب شغل بتاثر على الشركه كلها. يعني تخش الشركه وانت اصلا قرفان من الدنيا، فتخش تقرف الناس كلها، فتتسبب في ان الشغل كله يبوظ. لكن لو النمطي بقى الطبيعي ان المورد بيتعامل مع مدير المشتريات، فده في الاول وفي الاخر موظف في الشركه، من مسؤولياته انه يهندل المورد. فتلاقي مدير المشتريات الصايع بقى الفاهم الشغلانه عارف ازاي يهندل الموردين، ويسكت ده بدفعه، وياخد من ده اجل فتره طويله، ويظبط مع ده ائتمان كويس. تمام، عارف هو موظف دوره يهندل الناس دي الموردين. فاصبح ان الهيدك بتاع العمليه دي كلها في ايد مدير. انا كراجل صاحب شركه قاعد برنس، قاعد بتفرج على الشغل، قاعد بتفرج على اللي بيحصل، مش شاغل بالي بقى اشتروا ايه باعوا ايه، انا ليا خطه وليا نتيجه. فده كده راجل صاحب الشغل كده ايه، الفاهم الراسي، اللي كل اسبوع بيسافر في حته شكل، اللي واخد عياله بيفسحهم ويصيفوا ويتدلعوا، والشركه هي قايمه بنفسها في خطه ممشياها، في اداره مستلمه خطه وعارفه انها هتتحاسب على النتائج. اوجع دماغي ليه بقى هما بيعملوا ايه؟ ما انا مركب الادارات اللي عامله كنترول ورقابه على بعضيها، فانا ضامن ان مش هيحصل تلاعب، ولو حصل هتبقى حاجه بسيطه. ان انا عندي اداره مراجعه ورقابه داخليه تقفش اي حاجه. لكن لو انا حاطط دماغي مع كل مدير بيعمل ايه ولا ايه اعمل لا ما تعملش، والله ما هتروح بيتك، تبقى كراجل صاحب شغل قاعد في الشركه طول اليوم للمصايب بقى. تلاقي بالنتائج اللي بيحصل مستوى الشغل وجوده الشغل بتعلى. في حاجه كده في علم الاداره اسمها السلوك المؤسسي. السلوك المؤسسي سلوك الافراد داخل المؤسسه بيعلى، تمام، اسم الشغلانه او اسم البراند بتاعي يكبر ويتوسع، لان خلاص بقى في اهداف محطوطه كله بيجري على تحقيقها، تمام، لان ضمان وجودك في الشغلانه هو تحقيق الهدف بتاعك. ما حققتش
ساعتها الشركه مش هتبص لك بقى ان انت راجل شغال معانا بص بقالك 5 سنين ومن اعمده الشركه والكلام الفارغ ده. لا، هي الشركه هتبص لك كهدف حققته، الله ينور عليك، انت والتيم بتاعك زي الفل، استمر. ما حققتوش، الله يكرمك، عايزين نشتغل، هنشوف غيرك. حته يا جماعه الانتماء والولاء وصفاء وبهاء والكلام ده الكلام ده مش موجود في البيزنس. تمام؟ اهلا بيك وبانتمائك للشركه طول ما انت بتحقق اهداف الشركه، ومع السلامه لو انت مش قادر، او نحطك في حته على قدك ونجيب حد قادر. في الاول وفي الاخر احنا عايزين ننجح، والنجاح مش نجاح شخص ولا نجاح اداره ولا نجاح موظف، النجاح نجاح عام شامل لكل اركان الشركه. تمام؟ يعني انت لو موفر المقومات وجايب الكفاءات بتنتظر منهم تحقيق للاهداف، يعني منتظر نجاح. فلو واحد منهم وقع يأثر على كذا واحد، فلازم نلحقه عشان يقوم. ودي من مزايا التخطيط، انك دايما بتبقى عينك على كل الارقام، يعني عينك على كل الادارات. لو لقيت حاجه بتقع في مؤشر بيقول لك خلي بالك المشتريات واقعه. ايه يا جدعان واقعين ليه مشتريات؟ يقول لك اصل ايه، محتاجين تمويل ودفعات. اذا عندك المشكله طلعت من المشتريات راحت للماليه، يا حاج فين الفلوس؟ يقول لك والله بس احنا ايه عندنا تسهيل هناخده، او عندنا مش عارف ايه، او في تحصيلات من العملاء. فبتبدا تمشي ورا المشكله لحد ما تعرف سببها. عرفت السبب عالجت السبب، بدات المشكله تتحل معاك، وبدات تاني تتوازن المشتريات. فالشغل بالتخطيط يخليك دايما انت شايف الشركه وشايف الادارات بتعمل ايه، ولما تحصل مشكله تلحقها. لكن بدون تخطيط يا باشا انت اصلا بنسبه كبيره ما انتش حاسس بالمشاكل ولا بالكوارث، هي عماله تحصل ومحدش حاسس وكله بيكتم. ادفع الخبر مجور، اوعى تقول، اوعى تجيب سيره لحد، ومحدش شايف حاجه بقى. لما تبان يحلها الحلال، ولما بتبان المشكله بتبقى كارثه لانها كبرت وانت مش حاسس. تفاجأ بنصيبه ضربه في وشك. ليه؟ لانك شغال بدون تخطيط، ما عندكش اهداف، ما عندكش الكفاءات اللي بتحقق او بتوصلك للنتائج. لكن طول ما في تخطيط يا جماعه لاي شركه هتبقى كل شيء واضحه كده على عينك يا تاجر، وكلنا بنجري عشان نحقق اهداف. تمام؟ اعتقد ان كلكم اشتغلتوا في النمطين، يعني في الشركات اللي هي عشوائيه اللي للاسف بتندثر بسرعه على فكره. يعني الشركات العشوائيه ديت ما بتستمرش كتير، راس المال بيتاكل، الديانه بيبداوا يزنوا كل شويه، تلاقي صاحب الشركه خلاص جاب اخره، انا قافلها يلا روحوا بالسلامه. وفي منكم اللي اشتغل في شركات منتظمه عندها شيء من التخطيط، بتحاول تجتهد عشان تبني خطه كويسه، بيجتهدوا عشان يجيبوا مان باور افراد كده كويسين. ودي الشركات اللي هي الايه، في صغيره ومتوسطه، بس بيجتهد عشان ابني خطه واتحرك. تمام؟ وهتلاقي قليلين اللي اشتغلوا في الشركات اللي فيها بقى فعلا تخطيط وموازنات. تمام؟ وادارات محترمه محترفه، ناس كفاءات. وعلى فكره الكفاءه مش بالشهادات، يعني برضو من الحاجات كده الافكار اللي بنعتبرها يعني ملوثه شويه، ان انا ادور على الشهادات. تمام؟ اللي معاها CMA وCPA ومش عارف ايه، الشهادات دي كلها زي الفل وشهادات قويه، ولكن العبره مش في الشهاده، العبره في العلم اللي انت خدته من الدراسه. وهل العلم ده حضرتك طبقته ولا خدته بروزته على الحيطه؟ بنشوف ناس ياما معاهم CMA وماجستير وحاجات كتير، بس هي مش اكتر من انها متعلقه على الحيطه وقاعدين على السلم، وكمان قاعدين على السلم مش شغالين. بس ليه الكلام ده؟ لانك خدت العلم وما طبقتوش، فطبيعي بدأ يطير من دماغك، بقيت انت مجرد بس حاصل على. طب هل انت حاصل على ونفذته ولا حاصل على وبروزته؟ للأسف ناس كتير بتبقى حافظ على ومبروزة، وناس كتير قوي بتبقى نفذت الحاجات دي ومش حاصلة على شهادة. ناس كتير قوي اتمرمطت في شركات وفي شغل
وجابتها من تحت لحد ما طلعت فوق ومعهوش الشهاده. طب انا بقى كراجل اتش ار لما اجي اعين حد لوظيفه معينه هبص على ايه؟ على الشهادات المتبروزه ولا على الامكانيات الوظيفيه والخبرات؟ هتلاقي انواع من الاتش ار اللي هو لسه جديد ما مش عارف الفرق ما بين الشهاده والخبره، يختار الشهاده. ليه يختار الشهاده؟ يقول لك يا باشا ده بص السي في بتاعه كامل متقفل وزي الفل وشهادات وجامعه امريكيه وجامعه هنديه والبتنجان ده كله، وتيجي تحطه على مكتب بطيخ. يا عم فين الشهاده؟ في البيت يا حبيبي. فين اللي انت درسته في الشهاده بقى؟ ما انا هبدا اهو، استنوا يعني هبدا هدوس هشتغل. للاسف مش عارف، ما جربش، ما لمس الصنعه بايديه، مش صنايعي. لكن في ناس ما خدوش الشهادات الكبيره قوي ديت بس صنايعيه، قعدوا على المكتب عارف هو هيعمل ايه، سلموا الهدف عارف هيحققه ازاي. تمام. فالاتش ار بقى المخضرم تمام يبص للخبره اهم، يبص لخبرتك ومدى حرفتك في المهنه. يقول لك هو ده اللعيب اللي هيجيب الجون، ده اللي هيحقق الهدف. ولو معاه الشهاده يبقى خير وبركه جميل. طب لو معهوش مش هتباعه، اهلا بيك ورينا شطارتك. فيعني كان موضوع جميل اتكلمنا فيه عن الشركات وانواع الشركات بقى اللي بتشتغل بخطط او بتشتغل عشوائيه. بننصح والله بجد يعني كل الناس، يعني كلامي هو ليكم انتوا كل الناس اللي بتفكر تفتح شغل خاص، واللي مثلا بقاله سنين شغال موظف ونفسه يتحرر من عبوديه الوظيفه وجمع له قرشين كويسين على مدار سنين، وممكن باع شويه ذهب من اللي موجودين في البيت والله. وفي ناس بتبيع شققها، بيبيع المكان اللي هو ستره هو وعياله عشان خاطر عنده حلم نفسه يعمله، عايز اشتغل حر، عايز بقى عندي احلام عايز اعملها. نصيحة ليك والله يا بتاع الاحلام واللي جمعت كل الفلوس، اعمل خطة لشغلك، ما تشتغلش بدون خطة. ما تعرفش تعمل خطة وده الوارد، مش معنى انك معاك فلوس انك خلاص تعرف تعمل كل حاجة، لا. مش شغلتك ما تعملهاش. جيب يا عم اي حد من المستشارين، اي مكتب استشاري، جيب مدير مالي فاهم الشغلانة واعمل الخطة قبل ما تصرف جنيه. يا باشا ده شقى العمر ما يضيعش. قبل ما تصرف جنيه اقعد كده مع المستشار بتاعك او المدير المالي او ايا كان مين بيفهم، قول له ارسمها لي، ارسمها لي لما اشتغل اعمل ايه واشتغل ازاي. ولما يرسمها لك رسمة حلوة والنتيجة بتاعتها تعجبك، ابدأ بقى ايه، توكل على الله. انت كده اهو اخدت بالاسباب، ابدأ توكل على الله وجيب الناس اللي بيعرفوا يحققوا الرسمة دي الخطة دي. ما تستخسرش، ما تستخسرش، ما تجيبش ناس تعبانة، فكك من القرايب والصحاب، جيب ناس بتفهم عشان كل واحد ياخد الحتة بتاعته ويحققها. فلو كل واحد حقق الحتة بتاعته هتوصل للنتيجة بتاعت الخطة، انك بإذن الله تكسب وتستمر. لان للأسف الناس اللي بتشتغل بدون الكلام ده 6 شهور سنة سنتين بالكتير وبالسلامة بيقفل وبيكون خسر كل حاجة. فنصيحة كده لكل الناس اللي بإذن الله بتبدأ تعمل بيزنس، اسأل واستشير.